السلام عليكم، أهلا وسهلا. تقريبا الفيديوهات كيتعاودوا في كل مرة، كنتفائلوا خير وكنجيو كنقولوا غدا غادي نجيو نحللوا المقابله ديال التمون، غدا غنحللوا المقابله ديال الربوع، غدا بقينا غاديين شيئا فشيئا من الدراري الرجال ما خيبوناش، وبقينا غادي تدريجيا الآن غادي نحللوا المقابله النهائي. لم يكن كما كنقولوا أبرز المتشائمين ما قالهاش، وابرز المتفائلين ما قلناهاش. الحمد لله على كل حال. المنتخب الوطني المغربي كيشرفنا وكيشرف المملكه المغربيه وكيشرف العرب، وكذلك كيشرف افريقيا. حاليا المغرب يؤكد المكانه ديالو على الساحه العربيه والافريقيه، يؤكد المكانه ديالو بان هاد الناس الاداره التقنيه ولا الجامعه الملكيه المغربيه هناك عمل. حاليا غنلعبوا المقابله النهائيه ضد منتخب الارجنتين، منتخب اللي رائد وكما كنقولوا هاد كاس العالم ولات عنده شيء عادي كيشارك في كل نسخه وكينافس على اللقب وكيديو الالقاب. نتمنى يكون هذا اللقب هذا الاول لنا كأول منتخب عربي كيحرز لقب كأس العالم لأقل من 20 سنة. كتبان الأمور بسيطة ولكن ليست بالبسيطة، ليست سهلة باش توصل لهذا المستوى هذا. الأهم ندخل مباشرة في مقابلة النهائي ضد منتخب أرجنتيني، منتخب اللي قوي وقوي جدا. أنا حاولت في هذا الفيديو نبازي ونحاول نعطي أبرز وأكثر معطيات على منتخب الخصم اللي هو المنتخب الارجنتيني، لاننا ناقشنا المنتخب ديالنا الوطني والتشكيله واضحه. مع ذلك ما غاديش نتغاضوا عليه، غادي نهضروا على المنتخب ديالنا، ولكن نظره على الخصم كيفاش كيلعبوا الارجنتين، المنتخب الطانغو، المنتخب الغني على التعريف. كما كنشوفوا الصوره الفينال النهائي ان شاء الله الليله ديال الاحد مع 12 ديال الليل، اللي هي 8 توقيت سانتياغو عاصمة الشيلي. حنا كنشوفوا الطراجي، الطريق اللي دزنا منه من بعد دوري المجموعات. المنتخب الوطني المغربي ربح كوريا، ربحنا امريكان، ربحنا في المقابله الماراثونيه المنتخب الفرنسي. غير هذا الماتش هذا فاش ربحنا فرنسا راه شي حاجه اللي طوب. كنا نهزمنا الله يسر غادي يرجع لنا هذاك السيناريو ديال 2022. الاهم حاليا حنا دزنا مع المنتخب الفرنسي وحنا غادي نكونوا هنا باش غنلعبوا النهائي مع الارجنتين. المنتخب الارجنتيني بعد ما داز دوري المجموعات لعب مع ممثل نيجيريا، ممثل افريقيا مع المغرب ومع جنوب افريقيا ومع المنتخب المصري. خسروا ب4-0، ربحوا المقابله ديال المكسيك. هذه المقابله اللي كانت صراحه مقابله ديال كما كنقولوا نهايه بالنسبه للمكسيك. المكسيك كنا ما دخلناش هذاك التشكيله دوزيام ايكيب معاهم، لا اظن بان المنتخب المكسيكي كان غادي يكون في المرحله هذه. خص المنتخب المكسيكي يرد لنا الصرف شي نهار نحتاجوا شي 3 بوان ولا شي نقطه مع المكسيك، خصهم يردوا لنا هذا الجميل هذا. المقابله ديالهم ضد المنتخب الارجنتيني كانت مقابله قويه، كان الحكم هو جلال جيد، الحكم المغربي، وكانت مقابله اللي قويه جدا. كانوا فيها العديد من البطاقات الصفراء البطاقات الحمراء، ولكن المنتخب المكسيكي لعب بواحد الخشونه كبيره. ما ننساوش بان المنتخب الارجنتيني دائما فيهم كما كنقول لك الخبط الكروي، ماشي بحال البرازيل اللي كيلعبوا مع الكره وكيكونوا ديسيبليني. الارجنتين عندهم واحد اللعب خبيث وكيعتمدوا على العنف اللفظي والعنف الجسدي، وحنا غادي نشوفوا في حاله ما زيرناهم وفي حاله ما سجلنا عليهم الهدف غادي نشوفوا واحد اللعب. خصنا حتى حنا نكونوا معاهم كما كنقولوا حارين في لي كونتاكت، في كل ما هو اندفاع بدني، نحاولوا نكونوا معهم اغريسيف. اللفظ عاوتاني الامور اللفظيه الشفويه كذلك هما خصوصا الارجنتين. راه شفنا غير المقابله الاخيره فاش كنلعبوا معاهم في الفوتسال، فاش لعبنا معاهم في بوينوس ايرس، كيفاش كيلعبوا كيفاش واحد الطريقه. هذا الشيء جاب صراحه هذا انطباع انا واخذه على المنتخب الارجنتيني خصوصا. وعاشرت بعض الاصدقاء من هاد امريكا اللاتينيه بحكم اللغه وبحكم الصداقات اللي عندنا. كنشوف دائما بان الارجنتين فيهم واحد الطابع عنصري كبير، ودائما كيعطيك الوجه الزوين، ولكن من بعد
كيكون معاك حار خصوصا في الكره وما كيبغيوش يخسروا. نعم كلشي بغى يربح، ولكن هما عندهم واحد الطريقه خاصه وحنا غادي نشوفوا وغادي تاكد الهضره ديالي ان شاء الله من غادي نلعبوا معاهم في الفينال، وغادي تشوفوا كيفاش غادي يتعاملوا مع المنتخب الوطني المغربي ولا اي منتخب. هما راه يلعبوا مع المكسيك، لعبوا مقابله ديال الحرب والقتال، مع كولومبيا نفس الشيء. دائما غير كيتلاقاو مع منتخب اللي تاو كيقول لهم حتى حنا راه كنعرفوا نلعبوا معكم هذاك اللعب ديالكم باش ما بغيتوا. حنا اللعب ديالنا نقي، اللعب ديالنا شويه سهل، وكنحاولوا نلعبوا كره نقيه، والدراري عندنا مقدمين خاصهم يدخلوا مع الارجنتين يحاولوا يكون دفاع ويحاولوا يبينوا له بان ديك الشراسه ديالنا باننا حنا راه موجودين، راه ما جيناش للفينال باش نضحكوا معكم. المهم هذه انطلاقا من التجربه كمدرب، خص شي ماتشات خصك تلعب مع الخصم نفسيا وبدنيا اكثر ما تلعب معاه تقنيا، وخصوصا هذا الفينال راه يربح ولا يلعب. الهدف ديالنا حنا ماشي ندخلوا باش نلعبوا معاهم كره، ندخلوا تقاتلوا معاهم، ضربني ضربه نضربوا جوج ضربات، نموت معاه في التيران. لان هذا الفينال هذا ما غاديش نعاودوه ديما، ولكن خصنا نبينوا لهم باننا وصلنا باش غادي نديو الكاس ان شاء الله. وباذن الله الدراري يكونوا رجال يتقاتلوا معاهم في لي دويال دوزيام بالون في الكره ديال السماء. الاندفاع البدني مهم ومهم جدا. المهم كنشوف هنا راه جي ديال المنتخب الارجنتيني تقريبا هذوك غالب من هذا العام كامل 2025 المقابلات كلها اللي جرى المنتخب الارجنتيني عنده انهزام واحد مع المنتخب ديال باراغواي. يعني منتخب اللي ماشي سهل، منتخب اللي قوي، ماشي بحال هذوك الخصوم اللي كنا لعبنا ضدهم، ولكن منتخب اللي قوي. كنشوفوا بانه دائما ما يسجل، تعادل مره واحده مع الاوروغواي، لعب دي ماتش اميكو هنا، لا مع الاوروغواي لا مع تشيلي لا مع كولومبيا لا مع البرازيل لا مع باراغواي، هادو كاملين كاس الكومين بول اللي لعبوا، وكانوا هما والبرازيل باش تاهلوا للكاس العالم. كنشوفوا حتى في المنافسه لا المجموعه الاولى لا في دوري المجموعات ولا كذلك في بعض المقابلات الوديه دائما ما يفوز، ولعب واحد المقابله وديه مع المنتخب المنتخب الاول الارجنتين ونهزموا ب3-1. المهم نهزموا في نهار فيفري 17، نهار 17 فيفري، من تما ما تلاوش خسروا. يعني ما غاديش يكون عندنا خصم سهل، مقابله صعبه وليست مستحيله. هنا غادي نشوف هذوك اخر 3 ماتشات، حاولت ندير واحد بعض الاحصائيات نشوف كيفاش هاد الارجنتين كيلعبوا، نشوف كيفاش كيجيريو مقابله بمقابله. ابرز معطى سجلته هو اجمالي تسديدات، كنشوفوا ضد نيجيريا 10 تسديدات، ضد المكسيك 9 ديال التسديدات، ضد كولومبيا 14 تسديده ماركاو منها 3. هنا 3 ديال الفرص سجلوا هدف، ضد المكسيك 3 الفرص سجلوا هدفين، ضد نيجيريا ربحوا ب4-0. يعني كنشوف بان المنتخب الارجنتيني يعتمد بشكل كبير على التسديد. المقابله نيجيريا تختلف كل اختلاف على المقابله ديال المكسيك ولا ديال كولومبيا. هنا ضد نيجيريا المنتخب الارجنتيني بطبيعه الحال كان لاعب كره نورمال بريمير ميطا، دوزيام ميطا حاول يضغط وكان لاعب 4-3-3. كنشوف الاستحواذ بانه كذلك المنتخب الارجنتيني ماشي هذاك المنتخب اللي كيستحوذ على الكره كثيرا. كنشوفوا هذه المقابله ضد نيجيريا كان ربح ب4-0 ولكن الاستحواذ كان قليل. المقابله ديال المكسيك ما استحوذش على الكره، جاتو جوج الفرص سجلهم. المقابله ديال كولومبيا نفس الشيء، خلى لابال الكولومبيا كتجي فرصه كيسجل منها، كيعتمد على التسديد وكيلعب على كيحاول كما قلنا يكون عنده اندفاع بدني وكيستغل من ابسط الفرص فرصه. هنا كما كنقولوا 3 الفرص كيحاول ينقض على كتجيني فرصه ما كنزقلهاش. هذا هو لوبجيكتيف ديالهم. عندهم هذا اللاعب هذا سيلفيتي كيلعب مع انتر ميامي، لاعب اللي جيد، في بعض الاحيان كيدخل تيتولار. هنا كنشوفوا بعض الاحصائيات على بعض لاعبي المنتخب الوطني المغربي. كنشوفوا هنا اكثر لاعب لعب المقابلات لاعب باعوف، فيما الفريق الارجنتيني لاعب راميريز اللي لعب 6 ديال المقابلات، وباعوا نفس اللاعب لعب 467 دقيقه في هذا لاكوب دي موند. اللاعب راميريز لعب 540 دقيقه، يعني لعب جميع المقابلات 90 دقيقه.
اكثر لاعبين اللي خداو لي زافيرتيسمون هنا كاين الزهواني وكذلك اللاعب معمر اللي خدا بطاقه حمراء. ابرز اللاعبين اصغر لاعب في المنتخب الوطني هو طه المجني، واكبر لاعب في المنتخب الوطني هو معمر. هنا كنجيو كنشوفوا التمريرات الحاسمه وكذلك الاهداف. اللاعب عندهم ساركو لاعب سجل 4 ديال الاهداف وينافس على لقب الهداف. لاعب كاريزو عنده 3 وعطى اسيست. سيلفيتي كما هضرنا على هذا اللاعب اللي خطير جدا، سجل 3 ديال الاهداف وعطى اسيست وحده. غروسيتي 3 ديال لي اسيست وهدف واحد. الزرهوني الزهواني عنده هدف. لاعب الزبيري 3 ديال الاهداف، مع العلم بان جوج الاهداف سجلهم ولكن تحسبوا ضد مرمى الخصم. كون تحسبوا لي دوك جوج ديال البيوت، الزبيري كان غيكون حاليا هو الهداف ديال الدوره. معمر 3 ديال لي اسيست وسجل هدف. جاسيم عطى 3 ديال لي اسيست وسجل جوج ديال الاهداف. هادو بعض الاحصائيات البسيطه على اللاعبين ديالنا المهاجمين وكذلك اللاعبين الاكثر لاعبين رسميه واكثر لاعبين دقائق مع المنتخب الوطني المغربي. هنا كنجيو كنشوفوا فينا هما ابرز الدقائق اللي كيسجل فيهم للمنتخب الوطني المغربي وكذلك المنتخب الارجنتيني. حنا سجلنا تقريبا 10 ديال الاهداف، ولكن حسبوا لينا هنا هاد الاحصائيات اللي كاين غير 7 هذوك الاهداف اللي تسجلوا ضد مرمى ما كاينش في الاحصائيات. كنجيو كنشوفوا بان المنتخب الارجنتيني من الدقيقه الاولى للدقيقه 15 سجل 4 الاهداف في الدوره. يعني المنتخب الارجنتيني كيبان لينا بانه دائما فاش كيدخل في المقابله كيبادر بالهجوم وكيحاول يسجل الماكسيموم ديال الاهداف، وكيرجع كيدير واحد لو بلوك ولا كيرجع لو ريتم ديال المقابله. هنا كيبان لينا بانه من الدقيقه 1 للدقيقه 16 30 سجل 4 الاهداف. هنا في هذا ما بين 16 30 حتى 46 60 كيبان المنتخب الارجنتيني خصوصا في هذا البيريود هذه كيرجع للوراء وكيخليك انت تبادر. ما كيبان ليناش اهداف كثيره. كيدخل دوزيام ميطا عاوتاني كيحاول يبادر باش يسجل، يا غا كيكمل في نفس لو ريتم ديالو يا كيهبط لو ريتم على حسب النتيجه. كنشوفوا بان سجل 6 ديال الاهداف في الشوط الثاني، فيما في البريمير ميطا تقريبا سجل 4 5 6 7 8 9 ديال الاهداف. وخصوصا كيحاول في البدايه ما بين الدقيقه الاولى والدقيقه ربع ساعه الاولى، ماشي من هذوك المنتخبات اللي كيديروا جاست نبض، منتخب اللي كيبادر في البدايه كيحاول يسجل وكيرجع كيدير واحد لو بلوك نازل وكيخليك دير لو جو ديالك، هي منها كتستنزف الطاقه البدنيه ديالك. ودابا حنا كنعرفوا بانه المقابله الاخيره كاين استنزاف بدني كبير، وحنا لعبنا 420 دقيقه وكاين اللاعبين اللي عندهم اصابه. لهذا خاصنا نحاولوا نجيريو هذاك اللياقه البدنيه اللي باقا عندنا. مقابله نهائيه نورمال خصنا نعطيو له ماكسيموم ديالنا. حنا كاين المنتخب الوطني المغربي سجلنا هدف واحد ما بين الدقيقه 1 حتى الدقيقه 16 وسجلنا 4 ديال الاهداف تقريبا ما بين الدقيقه 15 حتى 3 بريمير ميطا. دائما كنسجلوا في البريمير ميطا. دوزيام ميطا سجلنا جوج الاهداف مع هذوك 3 ديال البيوت ولا 2 ديال البيوت اللي سجلوا تحسبوا ضد المرمى. لهذا كنشوفوا قراءه مبسطه على المنتخب الارجنتيني. المقابله ديال نيجيريا هجم وسجل ودومين على لو جو ديالو ودومين على اللعب ديالو، فيما المقابله ديال كولومبيا ولا المكسيك لعب مع مدارس اللي كيعرف، مدارس لاتينيه، اعطاهم الكره سجل عليهم، لعب معاهم بالدفاع بدني كبير، حاول ما ياخذش حمراء في المقابلات بجوج، لان الماتش ديال المكسيك والماتش كولومبيا كان كيبان لي بان خصها تكون شي حمراء للمنتخب الارجنتيني، ما خداوهاش. المكسيك كانوا خداو حمراء وكولومبيا خداو حمراء. لاعبين كيستفزوك باش تاخذ حمراء وتخرج وكيدخلوا معك في واحد الاندفاع بدني اللي كبير. هنا كنشوفوا لا بوزيسيون دو بال. المنتخب الارجنتيني كما قلنا لعبنا 6، احنا ربحنا 4، خسرنا ماتش وتعادلنا ماتش. هما لعبوا 6 الماتشات، ربحوا 6 ديال المقابلات. هنا في هاد 6 الماتشات كنشوفوا نسبه احتكار الكره في 6 المقابلات يعني 50%. غادي ناخذوا منها هذوك المقابلات ديال الدور الاول ديال نيجيريا اللي كان فيهم كيسيطر المنتخب الارجنتيني، فيما المقابلات الاخيرين حاول يلعب بنسبه اقل وميستنجف بدون استنزاف الطاقه ديالو ويربح لك المقابله. كنشوفوا معدل حنا 37% احتكار الكره. كنشوفوا غالبيه المقابلات ديالنا خصوصا الامريكان، المقابله ديال فرنسا، وما نهضروش على المقابله ديال المكسيك، ما حاولنا ما ناخذوش الكره
والمنتخب الخصم هو اللي بادر بالسيطره على الكره. الاهم عندنا هو الربحو، كما كنقول دائما مسابقات بحال هكا كيتربحوا ما كيتلعبوش. النسبه ديال الاهداف في كل مقابله، حنا تقريبا في كل مقابله سجلنا هدف 67، يعني في كل مقابله كنسجلوا بيت. المنتخب الارجنتيني في كل مقابله كيسجل جوج ونص، يعني في جوج بيوتا في المقابله. كذلك ما كيتسجلوش عليه بزاف الاهداف، حنا تسجل عندنا بعض الاهداف اللي كنا كاملين من ضربات الجزاء. كنجيو التوتال ديال التير، حنا في المقابله تقريبا كنتيروا في النسبه الاجمالي، كنشدوا 6 المقابلات الاجمالي ديال التسديد عندنا 6 ديال التسديدات. المنتخب الارجنتيني 11 تسديده، وقلت بان المنتخب الارجنتيني يعتمد بشكل كبير على التسديد من بعيد. التسديدات المؤطره 6 ديال التيرات ليهم 2 لينا. هذا الشيء اللي كان عندنا تقريبا التسديدات اللي ضدك. الاربعه ديال التيرات اللي كانوا كيتكادراو علينا حنا هما 2 ديال التيرات اللي تكادراو عليهم. كنشوفوا القيمه السوقيه ديال المنتخب الارجنتيني والمنتخب المغربي هنا 20 مليون دولار لينا حنا، فيما هما 67 مليون دولار للمنتخب الارجنتيني. المهم مقابله نهائيه، هادو غير احصائيات اللي عطينا، كنحاولوا نبسطوا الامور ونشوفوا كيفاش هذا المنتخب كيلعب، كيفاش المنتخب ديالنا كيلعب، ولكن هذا كامل كيبقى غير تحليل. الاهم هو الماتش، هو المقابله، مقابله مصيريه. شفت بانه الخطوط الملكيه المغربيه دارت واحد لانترفونسيون باش يكون اقبال جماهيري. مع الاسف البلاد اللي بعيده الشيلي، وكان كنظن بانه كنا ملعوبه في شي بلد اللي قريب، كنظن بان العديد من الجماهير المغربيه غادي تمشي وغادي تساند المنتخب. هذا المنتخب راني قلت بانه يستحق كل الدعم والثناء. المقابله ديالنا غيكون العوده ديال معمر بن شاوش. تقريبا تاكيد بانه ما غيكونش. واش غيدخل غوميز الحارس ديال مارسيل اللي لعب في الشوط الثاني فاش صاب بن شاوش، واش يلعب المصباحي اللي تصدى البيلانتيات؟ اظن بان وهبي غيحافظ على نفس النهج التكتيكي اللي هو 4 2 3 1. الزابيري بوحده في بوينت مع المسانده ديال الاطراف ديال جسيم وديال معمه. لا اظن بان غيكون تغيير. واش غادي يلعب الحداد من البدايه ولا واش ما غاديش يلعب؟ كما قلنا العوده ديال معمر والزهواني راه كاين في كوتي غوش كوتي دروا. لا اظن بان غيكون شي تغيير. التغيير الوحيد هو بن شاوش، الاصابه ديالو حاليا لم يتم التاكيد بان بن شاوش غيلعب ولا ما غيلعبش، ولكن كاين انباء بانه قالوا بانه اصيب وتم الاستعانه بالحارس الحسني اكادير لان باش يكون هو التروازيام غارديان. المهم نتمنى كل التوفيق. كما جينا وحللنا جميع المقابلات كنقولوا غدا غادي نجيو نحلوا المقابله المغرب وغيكون رابح. نتمنى ان شاء الله وباذن الله نهار الاثنين نجيو نديروا واحد الفيديو وحنا فرحانين وكنحتفلوا من هذا الاستوديو البسيط بالفوز ديالنا الاول في كاس العالم. المهم حتى حاجه ما مستحيله، كل شيء ممكن. هذا ما كان عندنا كوتش مهدي يحييكم. نتلاقاو ان شاء الله من مور ماتش ديال الارجنتين والمغرب. هذا ما كان. السلام عليكم.